شمس شبه الجزيرة الحامية ثمة صراعات حامية أيضا. مجموعة من القبائل المتصارعة على حدود إماراتها، والتي ترزح جميعها تحت سلطة الاحتلال البريطاني في منتصف القرن الثامن عشر. لم يدم الوضع، ولم يكن الاحتلال خيارا أبديا كذلك. في 16 كانون الثاني من العام 1968 أصدرت الحكومة البريطانية بيانا سياسيا أعلنت فيه نيتها الانسحاب التام من الخليج العربي في موعد أقصاه نهاية العام 1971. القبائل العربية الحقيقة بعد انسحاب بريطانيا يعني كان أثرها محدود، وسرعان ما يعني تخلف، لأنه نظام الفرد ونظام الحكم الواحد الذي أسسته بريطانيا في العالم العربي ظل مستمرا في الإمارات كما هو في بقية العالم العربي. في هذا المشهد كان ظهور الرئيس الأول لشيخ إمارة أبو ظبي وحاكمها الشيخ زايد آل نهيان، والذي شكل جبهة مع حاكم إمارة دبي الشيخ راشد آل مكتوم ليقودا معا جهودا كبيرة لتوحيد الراية قبيل الاستقلال البريطاني المرتقب. آلت هذه الجهود إلى اتفاق مبدئي على وحدة تساعية للإمارات السبع بالإضافة إلى قطر والبحرين. لكن الوحدة التساعية سرعان ما فشلت بانسحاب قطر والبحرين وإعلان كل منهما سيادته كدولة مستقلة على أرضها. على الرغم من ذلك واصل الشيخ زايد جهوده مع شيوخ القبائل الأخرى حتى نجح في تكوين الوحدة السباعية بين إمارات دبي، أبو ظبي، الشارقة، رأس الخيمة، الفجيرة، أم القوين، عجمان. واتفقت الإمارات على الالتحام في جسد لدولة واحدة، دولة ناشئة في عمر الأمم، وكلمة جديدة تضاف للمعجم لتدل على الدولة الوليدة. من اليسار في 2 ديسمبر عام 1971 أعلن تأسيس دولة الإمارات العربية المتحدة، وانتخب الشيخ زايد كأول رئيس لها لمدة 5 سنوات امتدت ل30. دستور الإمارات ينص يعني في بدايته على أن رئاسة دورية كل 5 سنين في أمراء الإمارات السبعة وحكام الإمارات السبعة، لكنه منذ أن جلس الشيخ زايد على كرسي الحكم ظل يمدد له يعني كل 5 سنين إلى أن توفي رحمه الله. فالمسألة يعني الوضع الاتحادي الحقيقة تغيرت الإمارات من دولة اتحادية إلى دولة مركزية. الذي تمتع بوضع اتحادي هي دبي، لما ذكرت من نص الدستور في المادة 49 على الفيتو الذي تتمتع به أبو ظبي ودبي. النفط السر الأسود الذي ابتدأت معه ثورة اقتصادية ضخمة لدولة ناشئة، وعزز قدرتها على تحقيق نمو هائل في فترة وجيزة، حيث شهدت البلاد في عهد المؤسس الشيخ زايد نهضة اقتصادية شاملة مستندة إلى الموارد النفطية الهائلة، لتصبح الدولة واحدة من أغنى دول المنطقة ذات الاقتصاد القوي ومستوى المعيشة المرتفع والفوائض المالية الضخمة. بلا شك يعني احتياطات النفط ضخمة جدا في الإمارات وفي أبو ظبي على وجه الخصوص، والإنفاق الكبير الذي اعتمد عليه اقتصاد الإمارات واعتمد عليه نمو الشعب الإماراتي هو الذي وضع الإمارات على الخارطة الإقليمية والدولية. كانت حرب 6 أكتوبر للعام 1973 بمثابة اختبار الوجود الإقليمي والعربي الأول لدولة ظهرت على الخريطة بعد نكسة. إخواني، ماذا ننتظر؟
هل ننتظر الضمير العالمي؟ أين هو الضمير العالمي؟ شاركت الإمارات في قرار حظر وتخفيض تصدير النفط تضامنا مع مصر في حربها ضد الكيان الصهيوني، مما جلب أنظار الفاعل الدولي الأهم على الساحة آنذاك الولايات المتحدة الأمريكية، ولتدخل الإمارات منذ ذلك التاريخ في بؤرة اهتمامها. أصبحت أمريكا وإسرائيل بعد حرب أكتوبر تنظر إلى هذه الدول نظرة مختلفة، وبدأت تتعامل معها معاملة مختلفة، بحيث تكون هذه الدول جزء من سياسة الدول العظمى الكبرى التي تنفذها داخل المنطقة العربية. فإذا أنا أعتقد حظر النفط توقيته محليا وإقليميا ودوليا كان حدثا غير عادي، وبالتالي الإمارات نجحت فيه ليس لأنها حظرته، ولكن لأنه جاء في سياق دينامية أحداث محلية وإقليمية ودولية غيرت المنظومة المحلية والإقليمية والدولية إلى منظومة أخرى. واليوم أنا أعتقد الإمارات على سبيل المثال جهاز أبو ظبي للاستثمار هو من أقوى أجهزة المال السيادي في العالم، وأنا أعتقد هذا أكبر مؤشر على أن حظر النفط قد حققت الإمارات من خلالها دورا إقليميا وسياسيا غير عادي. قرار الإمارات بحظر النفط لم يكن قرارا مستقلا، ولكنه كان قرار تابع سنة 1973، لأن من اتخذ القرار أو من شارك فيه أو من قيل أنه اتخذ هذا القرار كان الملك السعودي الملك فيصل عليه رحمة الله، وبالتالي التزمت الإمارات بهذا القرار. التأثير لم يكن فقط على الإمارات العربية المتحدة، ولكن التأثير كان على دول الخليج النفطية، لأن هذا القرار ترتب عليه تضاعف أسعار النفط، وبالتالي تضاعف الدخل القومي لهذه الدول التي تعتمد بدرجة كبيرة على النفط كسلعة وحيدة أو كمصدر وحيد للدخل. عجز الشركات الأمريكية والبريطانية عن إيجاد بديل نفطي مع ارتفاع أسعار البترول بفعل تزايد العجز عن إيجاد بديل واحتدام مناخ الحرب الباردة بين الولايات المتحدة والاتحاد السوفيتي، متمثلة في سباق تسلح محموم ورغبة عارمة في السيطرة على مصادر الطاقة. كل هذه العوامل شكلت الأهمية الاستراتيجية والاقتصادية للنفط الإماراتي، خاصة بعد تأثيره الهائل كسلاح ضاغط للسياسة الخارجية الإماراتية. تحت هذه الضغوط بدأت الولايات المتحدة في التخلي عن مبدأ نيكسون، والذي كان يعتمد على سياسة عدم التدخل المباشر في منطقة الخليج، لكن كان هذا قبل أن يلوح الخطر من فاعل صاعد يسيطر على منابع البترول. بدأت الولايات المتحدة موجة من التصريحات التهديدية ملوحة باستخدام القوة العسكرية. Americans will not have to rely on any source of energy beyond our own. As far as energy is concerned, will be the moral equivalent of war. يعني الشيخ زايد تعامله مع القرارات الأمريكية أو السياسة الأمريكية في موضوع حظر النفط هو يعني يعتمد على النظام العربي كله، فليس للنظام العربي أن يعني يعترض على القرار الأمريكي لكن يتساوق معه. فهنا لابد أن ندرك أن التعامل مع الشعوب كان هناك خطاب إعلامي يعتني بالشعوب، وهناك يعني علاقة سياسية متينة وثابتة مع الولايات المتحدة الأمريكية. الحديث عن رد الفعل الأمريكي تجاه حظر النفط كان طبيعيا، لأنه الولايات المتحدة الأمريكية هي المستورد الأكبر للنفط الخليج في هذه المرحلة. الولايات المتحدة هي المظلة أو الحامي للمظلة الغربية، وبالتالي الدول الغربية تعتمد على النفط الخليجي بالدرجة الأولى. كان هناك رفض لهذه السياسات، كان هناك تحفظ على هذه السياسات لأنها أدت إلى تضخم الأسعار في الدول الأوروبية والولايات المتحدة الأمريكية، وبالتالي ورغم ذلك لم تتخذ الولايات المتحدة سياسات عقابية ضد هذه الدول، لأنها كانت تراهن على أن هذه السياسة مرتبطة بمرحلة أو بفترة زمنية أو بأزمة سياسية يمكن أن تنتهي بمجرد انتهاء الأزمة. بدأت الولايات المتحدة منذ ذلك الحين انتشارا عسكريا في منطقة البحر المتوسط والمحيط الهندي والخليج العربي، مستعرضة قوتها ومستخدمة سياسة التطويق العسكري لمنطقة الخليج. لكن التواجد المباشر في الإمارات جاء لاحقا في أعقاب فشل قوات درع الخليج في مهمة صد اعتداء صدام حسين على الكويت
عام 1990. حينها تذرعت الولايات المتحدة الأمريكية بالحرب ووضعت فرقها في المنطقة بثبات. لا يمكن فهم الإمارات وتوجهاتها السياسية والاستراتيجية بمعزل عن إدراك عمق العلاقة بينها وبين الولايات المتحدة الأمريكية. فالإمارات واحدة من 3 دول في العالم شاركت واشنطن بلا انقطاع في تحالفاتها العسكرية الدولية خلال 20 عاما الماضية. السفن الحربية الأمريكية تزور الموانئ الإماراتية أكثر من أي ميناء آخر، كما تمثل الإمارات أكبر سوق للولايات المتحدة في المنطقة. في عام 1994 منحت اتفاقية التعاون الدفاعي بين أمريكا والإمارات الحق للولايات المتحدة في بناء قواعد عسكرية على أرض الإمارات، خاصة في جبل علي الكائن بإمارة دبي، والذي يمثل أهمية بالغة للعمليات البحرية الأمريكية، كونه المرفأ الوحيد الذي يتمتع بالعمق الكافي لرسو حاملات الطائرات الأمريكية. أنا نعتقد اليوم يسمون الإمارات إسبرطة الشرق الأوسط. الإمارات الحقيقة يعني كبقية دول الخليج هي صناعة بريطانية في المقام الأول، وهذه الصناعة ورثتها أمريكا يعني بعد ذلك، وبالتالي تحكمت أمريكا، خاصة وقوع الإمارات على مضيق هرمز الاستراتيجي العالمي جعل الإمارات متساوقة ويعني وواقعة تماما تحت الاستراتيجية الأمريكية في المنطقة. لكن التطور الأخطر هو توقيع اتفاقية التعاون العسكري مع أمريكا عام 1994، والذي دفع إليها محمد بن زايد في هذا الاتجاه. وصل إلى مرحلة التي يمكن القول معها أن الإمارات ما هي إلا أداة تستخدمها الولايات المتحدة الأمريكية لتنفيذ أدوات مصالحها وأهدافها في المنطقة العربية. وبالتالي هناك قواعد عسكرية أمريكية في الإمارات العربية المتحدة، هناك دعم كامل في مجال التسليح والصيانة والتدريب والتأهيل وغيرها، هناك شراكة استراتيجية حقيقية في عدد كبير من الملفات الأساسية وخاصة في مجال التسليح. وبالتالي أنا أعتقد العلاقات العسكرية اللي موجودة بين الإمارات وبين الولايات المتحدة أنا أعتقد لم تبلغها دولة في المنطقة بشكل عملي وواضح. يعني في محاولتنا لفهم السياسة والأجندة الخاصة بالدولة الوليدة نعود إلى مطلع السبعينات، إلى بداية عهدها كدولة موحدة لم تحقق استقرارها الداخلي الكامل بعد، ولم تحسم ملفات داخلية هامة كالتنمية وبعض المشكلات الحدودية مع جارتيها السعودية وإيران. هذه الملفات جعلت صانع القرار أقل تورطا في انتهاج سياسة متخبطة وغير محسوبة، وهو ما انعكس عبر انتهاج سياسات خارجية ناعمة تتبنى القضايا الإنسانية وتتلافى التدخل في الشؤون الداخلية للدول. كان التحدي الأكبر هو كيف توازن هذه الدويلات الصغيرة بين إيران من ناحية وبين المملكة العربية السعودية من ناحية. التحدي الآخر كان في موضوع الجزر الإماراتية الثلاثة التي احتلتها إيران سنة 1971، أو التي تقول الإمارات أن إيران تحتلها وترفض إيران هذه الدعوة وتقول أنها جزر خاصة بها وملك لها، وبالتالي كان تحدي البقاء. هذا أولا. ثانيا تحدي البيئة الصحراوية والبيئة الجغرافية شديدة القسوة في منطقة الخليج في هذا التوقيت، وكيف يمكن بناء نهضة حقيقية في هذه المنطقة اعتمادا على أسعار النفط. التحدي الثالث هو تحدي الهوية، بمعنى كيف تختار الإمارات هويتها في ظل التنافس الإقليمي والدولي حولها، في ظل وجود نظرة سكانية كبيرة لدرجة أن الإماراتيين المواطنين الإماراتيين لا يتجاوز عددهم ربع، إن لم يكن على الأقل البعض يقول 15% فقط من عدد سكان الدولة إماراتيين. أنها دولة ريعية، وريعية أي أنها يعني النفط هو السلعة الرئيسية فيها، وهذا يعني أن لا ديمقراطية هناك، وأنها دولة أبوية ثانيا، أي أن الريعي أن دائرة المال تأتي من أعلى إلى أسفل، وبالتالي لا حاجة للتمثيل، وبالتالي هناك نظام أبوي، هناك نظام
يعني أشبه ما يكون بأن يكون وراثي. أنا أعتقد هذه أكبر معضلة وهي تواجهها الآن، كل دول الخليج تواجه معضلة كيف تخرج من الريع إلى الإنتاج. كان الشيخ زايد في بداية بعد أن تأسست الاتحاد الإماراتي سنة 1971 حريصا بدرجة كبيرة على أن يكون هناك توازن في سياسته الخارجية، بمعنى أن هناك 3 قوى إقليمية كبرى في المنطقة هي إيران والمملكة العربية السعودية ومصر، فكان حريصا على أن يكون هناك توازن في العلاقة بين هذه الدول الثلاث. ولكن لم يقف الشيخ زايد رحمه الله على الرهان أو الاعتماد على هذه القوة في توفير الأمن، ولكن اعتمد بالدرجة الأولى على الولايات المتحدة الأمريكية بعد أن كانت بريطانيا هي المظلة الأساسية للأمن في الخليج، لأنها كانت تحتل هذه الدول وتعقد بينها وبين هذه الإمارات اتفاقيات حماية انتهت سنة 1970. ولكن رغم انتهاء اتفاقيات الحماية مع بريطانيا لم تنتهي العلاقة بينها وبين هذه الدول، ولكن انتقلت التبعية إلى الولايات المتحدة الأمريكية. استطعنا رصد إحصاءات رسمية تشير إلى أنه منذ العام 71 ووصولا لعام 2005 قدم صندوق أبو ظبي للتنمية 5,400,000,000 دولار أمريكي في هيئة مساعدات إلى 55 دولة. سياسة يغلب عليها الطابع الإنساني بعيدا عن الصراعات والتورط في ملفات شائكة. كان هذا ما اختاره الشيخ لدولته. ظلت الإمارات إحدى الدول الرئيسية المساهمة في تقديم الإغاثة والعون الإنساني للمناطق المنكوبة والصراعات والكوارث الطبيعية. ففي العام 1990 وفي غضون الاعتداء العراقي على الكويت أعلن الشيخ زايد فتح أبواب دولته للفارين من الكويت. وفي أعقاب الحرب الإسرائيلية اللبنانية قدم الشيخ زايد على نفقته الخاصة مبادرة لنزع الألغام التي خلفها الاحتلال الإسرائيلي في الجنوب. كما كانت الإمارات مساهما رئيسا في إعادة إعمار لبنان بعد انتهاء الحرب الأهلية. لم تقتصر يد الإمارات الإغاثية على المساعدة في محيطها العربي، لكن تجاوزته إلى امتداد هويتها الإسلامية، حيث قدم الشيخ زايد معونات غير منقطعة لمسلمي البوسنة والهرسك بعد أحداث الحرب، وقدم ما يربو على 15 مليون دولار لإعادة تسليح جيش البوسنة. والله اليوم العالم تحن في الإمارات وخارج الإمارات إلى الصورة الذهنية للحكم الذي تركه وطبعه الشيخ زايد. ونعتقد سياسة الإمارات بعهد محمد بن زايد يعني شطت بعيدا عن الصورة الذهنية التي تركها الشيخ زايد في نفوس العرب والإماراتيين وحتى الأجانب. سياسة الشيخ زايد بلا شك يعني المحايدة والتي لا تتدخل في الأزمات العربية جعل وضع يعني الإمارات في منأى عن الصراعات العربية. كل الصراعات التي مرت في السبعينات وصراع الثمانينات ودخول صدام إلى الكويت جعل الإمارات دائما في منأى عن هذا الصراع أو التلبس به، سواء كان يعني في المستوى الاقتصادي أو المستوى السياسي أو المستوى الأمني. كانت سياسته الخارجية قائمة على محاولة حل هذه أو تسوية هذه الأزمات بالطرق السلمية أو بالطرق القانونية المتعارف عليها. خلال بحثنا وقراءتنا للملامح التي وضعها الشيخ زايد لسياسته الخارجية، وجدنا أن الشيخ زايد قد وضع الحوار إطارا أساسيا بعيدا عن الصدامات حتى في الأمور المتعلقة بالسيادة. ظهر ذلك في انتهاج سياسة المفاوضات بعد استيلاء إيران على الجزر الإماراتية الثلاث، طنب الكبرى، طنب الصغرى، أبو موسى. أنا عندي براهين على حقي فيه، فأريد الآخرين يجون ببراهينهم، فإن كان لهم براهين أقوى من براهيني فالحق لهم، وإن كان براهيني أقوى فالحق لهم. ورفض الشيخ زايد الحرب العراقية الإيرانية والنزاع المسلح بينهما، وطرح وساطة لإنهاء الأزمة. في عام 2003 كان الاختبار الأبرز لسياسة الشيخ زايد الخارجية، حيث كان اقتراحه لصدام حسين بالاستقالة بمثابة مرآة كاشفة لازدواجية أثر الحليف الأمريكي على السياسة الخارجية ومبدأ رفض النزاع المسلح الذي انتهجه الشيخ.
حرص الشيخ زايد على مد يد بيضاء لحل النزاعات وبذل جهود الوساطة للم الشمل العربي، حيث عمد إلى التوسط بين مصر وليبيا عام 74 ونجح في تسوية الخلاف بين عمان واليمن عام 82، وكان أول من بادر بالدعوة لعودة مصر إلى الصف العربي بعد اتفاقية كامب ديفيد. لم تنشغل الإمارات بوضع سياسة خارجية تأتي على حساب شؤونها الداخلية وبناء اقتصاد قوي يكفل معيشة تليق بمواطنيها. هذا الشعب اللي تعبان. نعم طال عمرك. والله العظيم أني لا أدري أن في شعب الإمارات ناس الحين ساكنين بالإيجار. ففي الوقت الذي مثل النفط نسبة 66% من المساهمة في معدلات النمو، إلا أن ذلك لم يمنع من تطوير قطاعات غير نفطية، والتي ارتفع ناتجها الإجمالي من 13 مليار درهم إلى 57 مليار في خلال 10 أعوام، بمعدل نمو مقداره 33%. البنية التحتية التي تمكن الشيخ زايد أن يضعها يعني في الإمارات بلا شك بنية متقدمة وغير يعني مسبوقة، وانفتاح اقتصادي يعني كبير جدا، واعتماد على التصدير، الاستيراد والتصدير، واعتماد على مداخيل النفط يعني للعلاقات الاقتصادية الدولية. هذا بلا شك وضع الإمارات على خارطة الاقتصاد يعني العالمي. بسم الله الرحمن الرحيم. ينعى ديوان الرئاسة إلى شعب الإمارات والأمتين العربية والإسلامية وإلى العالم أجمع. قائد الوطن وباني نهضته صاحب السمو الشيخ زايد بن سلطان آل نهيان رئيس الدولة. في 2 نوفمبر من العام 2004 أعلنت الإمارات تنكيس أعلامها لمدة 40 يوما حدادا على وفاة مؤسسها الشيخ زايد آل نهيان، والذي وافته المنية بعد صراع مع المرض، تاركا خلفه دولة فتية ذات اقتصاد قوي ويدا بيضاء في ربوع المنطقة. أعلن الحداد في القطر العربي على خادم العرب، وطويت صفحة بيضاء لم يكن وجهها كما تلاها، أو هكذا تبدو الملفات والأحداث التي تلتها، ملفات كتبتها أياد سوداء. كانت لوفاة المؤسس وتغير طبيعة المسرح الدولي أكبر الأثر في تحولات جذرية في سياسة دولة الإمارات الداخلية والخارجية على أيدي أولاد زايد. حاولنا فتح الملفات والبحث في الوثائق وربط الأحداث لنتمكن من رسم صورة واضحة لسياسة قلقة تمتد بيدها العابثة في مصائر شعوب ومستقبل دول. رصدنا تحقيق الإمارات لمعدلات تنموية واقتصادية على المستوى العربي والإقليمي، مما رسخ لها وجودا على خارطة التجارة العالمية مع كبرى القوى الاقتصادية في العالم، حيث قفزت التجارة الخارجية من 3 مليارات درهم عام 71 إلى 1503 مليارات درهم للسلع غير النفطية عام 2013 بمعدل نمو سنوي يقدر ب15%. الظروف والمتغيرات أغرت أبناء زايد للتطلع لمزيد من الحضور الدولي والانتقال من مجرد فكرة الفاعلية الإقليمية الهادئة إلى الفعل الدولي والتدخل الدولي المباشر، مستغلة التراجع للأطراف القوية الفاعلة في المنطقة. سياسة أبناء زايد أعتقد أنها فيها شهرت تحولا كبيرا عن سياسة زايد المؤسس، لأن سياسة زايد كما ذكرت تقوم على مراعاة التوازن، على مراعاة الحوار، على مراعاة يعني عدم الصراع أو عدم الحدية في إدارة السياسة الخارجية. ولكن للأسف الشديد سياسة أبناء زايد تتجه إلى إثارة الكثير من المشاكل، إثارة كثير من التوترات، تشويه الصورة الذهنية للشعب الإماراتي، لأن هذه السياسة تقحم الإمارات في ملفات وفي صراعات لا قبل لها ولا علاقة لها بها. اختلفت الحقيقة سياسة أبناء زايد عن الشيخ زايد نفسه
ذلك أنه يعني الصراع الحقيقة الذي نشب يعني في ما بعد زايد قبل أن يتوفى الشيخ زايد بيمكن 13 سنة، صراع نشب بين أبناء زايد وبين دبي وأبو ظبي في تنافسها على مستقبل يعني السلطة، لأن دبي أيضا بدأت تتطلع إلى رئاسة الدولة كون الدستور يجيز لها ذلك. فالأبناء تغيروا تماما، لكن لا نستطيع أن نشمل الأبناء، يعني نشمل الأبناء كلهم. هو محمد بن زايد هو الذي منذ أن تولى رئاسة الأركان بنهاية الثمانينات سعى إلى أن يكون ولي عهد يعني لأبو ظبي، وتجاوز أخويه اللي هو الشيخ خليفة والشيخ سلطان، ونجح في هذا عبر مجموعة من الاستراتيجيات لا تزال تعمل إلى وقتنا الحالي. الشيخة فاطمة أم الإمارات، وده من أبنائها 5 من أبنائها أبرزهم محمد بن زايد. بحسب الكلام اللي صدر في الفترة دي إن تم اتفاق ضمني ما بين الشيخ خليفة أن يأتي بمحمد بن زايد ولي عهد حتى يمرر خليفة حاكم. يعني أم الإمارات الشيخ فاطمة وأبنائها ال5 اللي هم أشهرهم خليفة محمد بن زايد وعبد الله بن زايد وزير الخارجية ومنصور بن زايد وسيف بن زايد وزير الداخلية، يعتبر الأقوياء داخل العائلة الملكة الإماراتية. هو صحيح مكتوب الرئيس يحكم والنائب هو رئيس وزراء، لكن العرف اقتضى أن آل مكتوم هم النواب ورؤساء الحكومة، وآل زايد هم ايش؟ هم رؤساء الدولة، والعرف إذا ماشي بالتوريث الحقيقة وليس بالانتخاب. وهذه حتى المشكلة اللي صارت مع الإخوان مع الإصلاح اللي ب 2011 طلبوا أن المجلس الوطني اللي هو البرلمان ينتخب بشكل وهو يشرف. فجزء من مشكلة الإمارات مع الإخوان بدأت هنا، أنه لمنع انتقال الموضوع إلى موضوع ايش؟ عقد اجتماعي بين شعب ودولة. الأمر في الدول العربية لا يرتبط لا دستور ولا تشريعات ولا قوانين، وأسوأ في الدول الخليجية وتحديدا الإمارات العربية المتحدة، لأن من يؤثر في السياسة الخارجية هو وزير الخارجية أو هو حاكم الدولة الفعلي، وبالتالي لا مجال للحديث عن دستور، لا مجال للحديث عن مؤسسات، لأن هذه السياسة لا تصنعها مؤسسات، ولكن بالدرجة الأولى يتحكم فيها شخص من يدير المشهد السياسي في الدولة، إذا كان وزير الخارجية أو وزير الدفاع أو أمير الدولة أو نائب الأمير أو غيرهم. وبالتالي هي السياسة تدور حول شخص، هذا الشخص يتأثر بطرف فاعل دولي هو الولايات المتحدة. الولايات المتحدة منذ 2011 بعد الثورات العربية وهي تتبنى استراتيجية القيادة من الخلف، واستراتيجية القيادة من الخلف تعتمد فيها على عدد من الأطراف الإقليمية في إدارة صراعاتها الدولية. والإمارات ما هي إلا طرف من الأطراف الدولية الإقليمية التي تعتمد عليها الولايات المتحدة في إدارة الصراعات، وبالتالي أصبحت السياسة الإماراتية في هذه المرحلة رهن بما تمليه عليها السياسة الأمريكية. هذا أولا. ثانيا، هناك حالة من العداء الغير المبرر بين أبناء زايد وبين الحركات السياسية الإسلامية وتحديدا جماعة الإخوان المسلمين. وبدلا من أن يكون الصراع بين الطبيعي والمنطقي بين الإمارات العربية المتحدة وإيران التي تدعي الإمارات أو تقول أنها تحتل جزرها، حولت الإمارات عداءها إلى جماعة الإخوان المسلمين وأصبحت تحاربها في كل دول الثورات العربية، سواء في مصر، سواء في ليبيا، سواء في اليمن، سواء في سوريا، سواء في العراق، حتى في تونس وفي المملكة المغربية لم تسلم جماعة الإخوان المسلمين من هذا العداء ومن هذا الهجوم عبر الإمارات في كل الملفات، سواء على المستوى السياسي أو الاقتصادي أو حتى العسكري والأمن. الذي ساعد محمد بن زايد في أن يعني يدخل في سياسة موسعة من فرض النفوذ في المنطقة، والحقيقة دخول الاستراتيجية الأمريكية الجديدة بعد سقوط الاتحاد السوفيتي عام 1990 متمثلة في خطة تجفيف المنابع والخوف من النشاط الإسلامي بكل يعني تلاوين هذا النشاط. فمحمد بن زايد ركب هذه الموجة وسعى لإرضاء أمريكا، وبالتالي استطاع أن يبني بالتعاون مع أمريكا يبني منصة أمنية متقدمة تكون نموذج لبقية النظام العربي، وفرض هذه الاستراتيجية على الإمارات ثم جعلها نموذج متقدم في العلاقات يعني مع الحكام العرب وعلى رأسهم زين العابدين بن علي في تونس.
بخلاف زايد الأب المتصالح مع جيرانه، يطمح الأبناء بأجندات توسعية ونفوذ يصطدم بخارطة السلطة الإقليمية والتاريخية. المملكة العربية السعودية أزمات مستمرة بين أولاد زايد مع الرياض، وملفات مشتبكة في اليمن وسوريا، بل وملف إيران النووية. الإمارات والسعودية في اليمن ليستا متعاونتين، وإن كان في الظاهر بينهما تحالف تحت المظلة العربية، ولكن هذا غير دقيق. الإمارات تنافس السعودية في اليمن، والإمارات تسعى لفصل اليمن إلى شمالي وجنوبي، تهيمن على الجنوبي حتى تهيمن على ميناء عدن الذي يتيح لها التحكم في مضيق باب المندب. هذا أولا. وبالتالي الإمارات تدعم علي عبد الله صالح وابنه بشكل جذري وحاسم، قدمت دعم كبير في مرحلة من المراحل للحوثيين، ثم انقلبت عليهم حتى يتخلصوا من حزب الإصلاح الموالي للإخوان المسلمين في اليمن. أيضا قدمت دعما ترفض عبد رب منصور هادي، وقدمت عليه خالد بحاح ليكون نائبا له قبل أن يكون رئيسا للوزراء، قبل أن تتم الإطاحة به. كل هذه المؤشرات. هذا في الملف اليمني. الملف الآخر المهم ملف المصري. الدولتان هما الداعمان، الإمارات والسعودية هما الداعمان الرئيسيان للانقلاب العسكري الذي حدث في مصر في 2013. ولكن رغم أنهما الداعمان، ورغم أنهما حريصان كل الحرص على بقاء النظام السيسي أو هيمنة العسكر على الأوضاع السياسية والاجتماعية في مصر والاقتصادية في مصر، ولكن أيضا هناك تنافس بينهما، سواء تنافس على المصالح أو تنافس على حجم الاستثمارات أو تنافس على الفرص الاقتصادية التي تسعى كل دولة من هذه الدول إلى الاستفادة منها. عندما نتحدث عن عمق استراتيجي المملكة أهم، عندما نتحدث عن مكانة روحية المملكة أهم، عندما نتحدث عن قدرات اقتصادية المملكة أهم، عندما نتحدث عن قدرات تأثيرية المملكة أهم. ولكن الإمارات تسعى الآن إلى أن تمارس هذا الدور الإقليمي استنادا لعدة اعتبارات. الاعتبار الأول هو الفاعلية الإقليمية، بمعنى أنها تتسم بالمرونة في إدارة ملفات السياسة الخارجية، خلافا للمملكة العربية السعودية التي تتسم بالبطء الشديد. 2. تتسم بالحسم في سياساتها الخارجية، معنى تتخذ مواقف حاسمة وحادة في عدد كثير من الملفات، وهذا يعطي لها أسبقية في إدارة الأفعال وفي إدارة المواقف، خلافا للمملكة العربية السعودية التي تتسم سياساتها الخارجية بالتردد أحيانا وبالبطء أحيانا وبغياب رد الفعل أحيانا أخرى. 3. تتجه الإمارات ليس من خلال قدرتها على التأثير في محمد بن سلمان الذي تعتقد أنه هو الملك القادم، من خلال هذا التأثير ومن خلال القدرة على التحكم في سياسته وتوجيه سياسته، أنها يمكن أن تتحكم في السياسة الخارجية المستقبلية للمملكة العربية السعودية. وبالتالي هذا الدور ليس خفي. الإمارات تسعى إلى دور إقليمي مهيمن، دور إقليمي مهيمن وليس قوة إقليمية مهيمنة، لأن هناك فرق كبير بين الدور الإقليمي والقوة الإقليمية. الدور يرتبط بالفاعلية، بالحسم، بالإنجاز. القوة ترتبط بالإمكانيات والقدرات. الإمكانيات والقدرات تتمتع بها المملكة العربية السعودية، ولكن الدور والفاعلية تتمتع بها الإمارات العربية. في تسريب لوثيقة ويكليكس لعام 2008 أبدى محمد بن زايد ولي عهد أبو ظبي احتقارا كبيرا للسعوديين، مؤكدا أنهم ليسوا أصدقاءه وأن هناك تاريخ من الصراع والدماء بينهم، مشبها وزير الداخلية السعودية نايف بن عبد العزيز بالقرد. ولعل هذا ما يفسر منع السعودية أغلب حكام الإمارات من حضور جنازة الملك عبد الله بن عبد العزيز. هي صحيح، أنا اطلعت عليها ونشرت وكان لها صدى واسع وله أكثر من كلام أن هؤلاء متخلفون وأن هؤلاء لا يسمحون للمرأة بقيادة السيارة، ولو كان كلامه صحيحا فنظرية داروين صحيحة. لأن الأسرة السعودية ليست على قلب رجل واحد، هناك صراعات أجنحة داخل هذه الأسرة. نجحت الإمارات في استقطاب أحد هذه الأجنحة، وهذا النجاح في الاستقطاب أدى إلى تجاوز التأثيرات السلبية لهذه التسريبات. عندما خرجت بعض التسريبات ضد الأمير نايف
واتهامه ببعض الأمور السلبية، يمكن أن ينعكس ذلك على الأمير محمد بن نايف باعتباره ولي العهد. ولكن الأمير محمد بن نايف تم تنحيته كثيرا في العامين الأخيرين عن المشهد في المملكة العربية السعودية، وأصبح المتصدر لهذا المشهد هو الأمير محمد بن سلمان، وبالتالي محمد بن سلمان يسير في ركاب أبناء زايد، وهو ما انعكس أو ما أدى إلى انخفاض تأثير التسريبات الإماراتية فيما يتعلق بالنيل من أحد الرموز السياسية في المملكة العربية السعودية. تمتد اليد العابثة لتهدد حدود دول الجوار، ففي عام 2015 تبدي سلطنة عمان قلقها إزاء شراء محمد بن زايد أراضٍ وولاءات قبلية شمالي السلطنة على حدود الإمارات. تتزامن عمليات الشراء مع تواتر الأخبار عن مرض السلطان قابوس. خلال بحثنا في الأرشيف وقع بين أيدينا تسجيل هام لكشف مؤامرة تسعى لقلب نظام الحكم واختراق مخابراتي تتهم فيه عمان من خلال التلفزيون الرسمي دولة الإمارات. تمكنت الأجهزة الأمنية من اكتشاف شبكة تجسس تابعة لجهاز أمن الدولة بدولة الإمارات العربية المتحدة، مستهدفة نظام الحكم في عمان وآلية العمل الحكومي والعسكري فيها. بلا شك حمد زايد أثبت أن له أطماع في في عمان بالذات، وهذه الأطماع غير واضحة الأبعاد. هل لأنه هناك إشكالية في توريث قابوس أو في غموض من سيأتي بعد السلطان قابوس في عمان، وبالتالي دخلت اليد الإماراتية الأمنية على عمان لكي تعجل بصناعة خليفة لقابوس بناء على التوجيه الأمريكي، أم هو مجرد حماس محمد بن زايد لمد نفوذه إلى عمان؟ هذه من المناطق الغامضة في طبيعة العلاقة بين الحكومة الإماراتية والحكومة الأمريكية. أتوقع دي كانت سنة تقريبا 2009 أو 2010 في ذلك التوقيت، وهو أن ليست محاولة انقلابية، ما قيل أنها ليست محاولة انقلابية، ولكن أن مستشارين قريبين من شيخ عمان أو حاكم عمان اتضح أن هم يعملون جواسيسا للإمارات. مفاصل النظام السياسي في سلطنة عمان ترتبط بدرجة كبيرة جدا بإيران، وبالتالي إمكانية التغيير الجذري في السياسة الخارجية العمانية تجاه الإمارات لا أعتقد أنها واردة، لأن سلطنة عمان لن تغير جذريا في سياستها الخارجية حال وفاة السلطان قابوس، ولكن الأمر يرتبط بطبيعة التأثير المفصلي والجوهري لإيران في المشهد العماني. محمد بن زايد بعد وصوله لقيادة الجيش الإماراتي أقدم على عزل منتسبي الجيش من الأصول العمانية، خطوة ترسم مجموعة من علامات الاستفهام عن طبيعة العلاقة مع دولة عمان. أنا أعتقد سياسة زايد لم تكن سياسة ذات وجهين، كانت سياسة ذات وجه واحد، كانت سياسة مفتوحة، كانت معلنة، كانت فوق الطاولة. لا لا لا، محمد بن زايد يعمل تحت الطاولة كثير. محمد بن زايد يعمل لأنه شغله تقريبا أغلبه هو شغل عابر للحدود، يقبل كل المتناقضات. قلت لك أنها أصبحت مصطبة لمواجهة داعش ولمواجهة الربيع العربي ولمواجهة إيران ولمواجهة أمور كثيرة، وبالتالي موضوع بين قوسين الانقلابات والتعامل من تحت الطاولة هو يبدو أنه لغة المرحلة عند الإمارات وحكام الإمارات. عمان ملف ضمن ملفات متكدسة عبثت بها يد أبناء زايد، طموح وأوهام غير محسوبة العواقب، ونفوذ مدعوم بأموال طائلة، وصورة غير الحقيقة، وأياد سوداء ممتدة.
بينما بدأت تحولات السياسة الخارجية الإماراتية في التبدي للعلن منذ مطلع الألفية الثالثة، إلا أن جذرية التحول قد ارتبطت بزلزال الربيع العربي الذي بدأ في عام 2010 ولم ينتهي حتى الآن. أحدثت ثورة الربيع العربي هزة عنيفة لثوابت السياسة الإماراتية، ووضعتها أمام تحد جعل أجندتها الخارجية في حالة من عدم الاستقرار والتخبط، حيث ارتأى صانع القرار في الإمارات أن الربيع العربي يشكل خطرا على الأمن القومي ويجب مجابهته بكافة الطرق مهما كانت مخالفة لما رسمه الشيخ زايد للسياسة الخارجية عبر عقود من حكمه. الربيع العربي وخطورته على أمن الإمارات وعلى حكومة الإمارات هو نفس الخطورة على النظام العربي كله، لأنه نظام ذو هيكلية وبنيوية واحدة، ومبتدأه ومصيره ومنتهاه واحد. وبالتالي خشيت حكومات الخليج من أن يمتد إليها هذا الربيع، لأنه متى ما نجح نموذج واحد فقط في الثورة العربية وخرج العرب عن ما تعودوا عليه، وهو أن تكون السيادة والسلطة معطاة من قبل الغرب، وأن تتحول السيادة عبر الشعب. هل تعتقد أن هناك المزيد من الحكومات العربية ستسقط في الربيع العربي؟ أعتقد أن هذا الأمر يحدث كل حوالي 100 سنة، ويجب أن نكون حذرين، فقد يحدث هذا في أي مكان، ولكن برأيي دول الخليج في مأمن في الوقت الحاضر. الربيع العربي مثل بالنسبة للإمارات تهديد كبير جدا. أولا الإمارات لا تعرف شيئا عن الديمقراطية، بدأ يعتبر أن نظام الربيع العربي أو أن الربيع العربي القائم بدأ يعتبره أنه عدو له وعدو لدولته، وبدأ يتعامل معه بكل ما يستطيع من مخططات مباشرة لإسقاط الربيع العربي وغير مباشرة من خلال التآمر ومن خلال دس الفتن ومن خلال زرع العملاء داخل هذه الدول التي قام فيها الربيع العربي. فأوقف ما استطاع أن يوقف وأسقط ما استطاع أن يسقط من ثورات الربيع العربي. يتضح من خلال البحث عما وراء الموقف والأجندات أن الولايات المتحدة الحليف الأكبر للإمارات وصاحبة التواجد العسكري الأبرز بها قد اعتبرت تلك الثورات مهددة للأمن القومي الأمريكي، حيث منابع النفط يجب أن تظل بعيدة عن أي اضطرابات. هنا تتلاقى إرادة صانع القرار الإماراتي مع نظيره الأمريكي، ويكون وأد الربيع العربي عنوان المرحلة. لم تشهد الإمارات أي مسيرات احتجاجية، ولم تصلها موجات الربيع العربي. أعد عريضة مهذبة وقعتها 130 شخصية وطنية توجهت إلى رئيس الإمارات تناشده تطوير صلاحيات المجلس الوطني الاتحادي، إلا أن القلق الإماراتي من تطور تلك المطالب إلى تحالف سياسي دفعها إلى تبني موقف عنيف. تم رفع العريضة واعتقال الموقعين عليها. عريضة 3 مارس 2011 التي قدمها دعاة الإصلاح لم تكن تشكل أي مستوى من الخطر الحقيقي على محمد بن زايد، وإنما هو رفع سقف الصراع وأوصلوا إلى هذا المستوى، حتى أنه اتهم دعاة الإصلاح بأنهم عندهم جناح مسلح عسكري، وتحدثت جرائد الإمارات عن هذا زورا وبهتانا، إلى أن عندما بدأ الشكل القانوني لتخريج القضية أخرجوا الجناح العسكري، لأنه لم تكن أي معطيات على الأرض تسمح بدخول مثل هذا الاتهام على القضية. وكتصعيد داخلي قامت الإمارات بحل جمعية الإصلاح، وهي جمعية محسوبة على جماعة الإخوان المسلمين، واعتقلت عددا من رموزها ووجهت إليهم تهما بالتحريض على قلب نظام الحكم. واستباقا لأي تصعيد على أرضها ذي صلة بالربيع العربي، قامت الإمارات بإلغاء تأشيرات لنحو 60 شخصا من الجنسية السورية بحجة مخالفتهم القانون والتظاهر أمام القنصلية السورية بدبي دون ترخيص. لم تكتف الإمارات بإجراءاتها الداخلية في مواجهة أي صلة بالربيع العربي، بل امتدت أيديها السوداء لتقتل كل حلم عربي في حرية أو كرامة. الدكتور محمد مرسي عيسى العياط 13,230,000.
واعتبرت الإمارات أن ما جرى في مصر من تسليم السلطة للإخوان يعد خطرا يهدد المنطقة برمتها، ضاربة عرض الحائط بإرادة الجماهير واختيار الصندوق. هناك ما يسمى في العلاقات الدولية بالدولة الخنجر. الدولة الخنجر هي قوة صغيرة أو دولة صغيرة محدودة الإمكانيات محدودة التأثير تستخدمها قوة دولية لتكون مصدرا للمشكلات والتوترات في منطقة معينة أو في إقليم معين. الأردن مارست هذا الدور على مدى عدة عقود، والإمارات تقوم بهذا الدور في هذه المرحلة. الدولة الخنجر الآن تستهدف مصر. أفزعهم فزع شديد جدا صعود الإخوان المسلمين إلى الحكم، واعتبروا أن ذلك يمثل تهديدا لهم مباشرا. ليس الخوف من الإخوان كجماعة في ذاته، ولكن الخوف على الكرسي، الخوف على العرش، لأن في ذلك نجاح لنموذج. هذا النموذج يمكن أن يشكل تهديدا وجوديا لأمن واستقرار أي نظام استبدادي أو تسلطي، لأنه جاء بإرادة شعبية ووفق آلية ديمقراطية متعارف عليها. تشير الأدلة إلى دور واضح ومشبوه لعبته الإمارات في دعم الثورة المضادة وخلق حراك ناقم على الحكومة والرئيس المنتخب. حركة تمرد المدعومة بشكل أساسي من الإمارات كانت واحدة من هذه الأيادي السوداء. يوسف دخلهم من بنك ابو ظبي البنك المركزي وديعه، فهم مش قادرين يصرفوا من عند البنك المركزي، يصرفوا بالجنيه مش عارفين ياخدوا، والبنك المركزي يقول لهم ما ينفعش. النبي يا فندم هنحتاج 200 بكره من حساب تمرد انت عارف ستك هو كان الجزء بتاع الامارات اللي حولوه. تعطيل العمل بالدستور بشكل مؤقت. كانت الإمارات على رأس الدول التي ساندت الانقلاب في مصر، وبادرت بتقديم مساعدات مالية وعينية بقيمة 3 مليارات دولار في إطار حزمة خليجية بلغت 12 مليار دولار، وواصلت دعمها للاقتصاد المصري ولنظام الانقلاب خلال أكتوبر 2013 بقيمة 4 مليارات و900 ألف دولار. وقامت بتوقيع اتفاقية لتزويد مصر من احتياجاتها البترولية حتى سبتمبر 2015 بقيمة 8 مليارات و700 ألف دولار، سخاء يطرح العديد من علامات الاستفهام. وقفت دولة الإمارات مع مصر خلال الفترة الماضية، وبلغ إجمالي ما قدمته الإمارات خلال العامين الماضيين أكثر من 14 مليار دولار. لا توجد دولة في العالم تقدم دعما دون مقابل. عندما تتحدث ماذا يمكن أن تقدم مصر في هذه المرحلة وهل لديها ما تقدمه الإمارات؟ نعم، لديها ما تقدمه الإمارات أضعاف ما تقدمه الإمارات، بدليل أننا في مرحلة من المراحل وصلنا إلى أن يقوم النظام السياسي الحاكم في مصر ببيع جزيرتين مقابل عدة مليارات، وبالتالي الإمارات الآن تسعى للهيمنة على قناة السويس والشريط والمشروع هذا المحور المرفق الحيوي المهم. الإمارات تسعى لتأسيس عدد من القواعد الاستراتيجية لها في الصحراء الغربية حتى تضمن بها التأثير في المشهد الليبي من ناحية المهمة. أيضا الإمارات تسعى إلى الاستثمارات الضخمة، لأن مصر بالأساس هي أكبر سوق استهلاكي في العالم العربي. استمرارنا في البحث وجدنا أن الدعم الإماراتي لم يقتصر على الدعم المادي فحسب، بل دعمت الشرطة المصرية بالأسلحة والذخائر لقمع المتظاهرين. كل شيء متاح، اللي تطلبه الداخلية متاح. الإمارات هنا استشعارا بأنه لابد من دعم الداخلية في مواجهة الإرهاب دعمت الداخلية ببعض المعدات والأسلحة وفورا دعمت وتعاقدت لها وكل حاجة. الملف المصري
ليس الوحيد الذي تمتد فيه يد أبناء زايد. تقرير صحفي تنشره صحيفة نيويورك تايمز تقول فيه إن الإمارات ترسل أسلحة إلى فصائل ليبيا وتخرق حظر الأسلحة المفروض من الأمم المتحدة، مما يقود إلى تحقيق دولي. اتخذت أبو ظبي موقفا معارضا من الثورة الليبية منذ اللحظة الأولى، كما دعمت اللواء حفتر من خلال ضربات جوية على العاصمة طرابلس في أغسطس 2014. هو بكل تأكيد الدافع للتدخل الإماراتي في الشأن الليبي بدأ مع بداية انطلاق ثورة 17 فبراير. الإمارات كانت تسعى للسيطرة سياسيا وعسكريا واقتصاديا على ليبيا. وجدوا أن في خليفة حفتر هو رجلهم المناسب، فتم الدعم المالي مقابل ألا يصل الإسلاميين إلى الحكم في هذه المنطقة الشرقية، وخاصة أنها محاذية للحدود المصرية. ففي حال وجود نظام إسلامي في ليبيا يحاذي مصر مع الحدود المصرية ربما يدي ذلك دافع لعودة الإخوان المسلمين في داخل مصر، أو على الأقل ظهور حركات إسلامية منوئة للنظام القائم. فهو أراد أن يؤمن هذه المنطقة بشكل كبير. تستقبل الإمارات مجموعة من العسكريين الليبيين المعارضين للثورة، وتتيح لهم المجال للعمل العسكري والسياسي المضاد للثورة من على أراضيها. بعدما أعلن حفتر انقلابه، وبعدما أعلن بدء عمليات أو ما يسمى بعملية الكرامة، بدأ التدخل الإماراتي الفاضح، وهو طبعا بالدعم العسكري، وهو التدخل الأبرز الدعم العسكري. فكانت الطائرات والأسلحة والسيارات وغرفة العمليات التي أنشئت في الإمارات، أيضا استقبال الإمارات لداعمي الثورة المضادة في ليبيا من الليبيين ومن رجالات النظام السابق، فتحت أبوابها لهم وضخت أموالها، بل إنها يعني استقوت أو دخلت في ندية حتى مع المجتمع الدولي، والمجتمع الدولي يعني لم يقم بشيء حيال ذلك. ليبيا مفروض عليها حظر السلاح بقرار من مجلس الأمن، ولكن الإمارات يعني تدخل السلاح علنية. كل شيء يمكن شراؤه بالمال، الضمائر والمواقف السياسية، تلك إحدى محددات السياسة الخارجية الإماراتية. تكتشف صحيفة الجارديان أن برنارد ليون تفاوض مع الإمارات لقبول وظيفة براتب 35,000 استرليني، وبعد 5 أشهر فقط من بدء عمله كوسيط في ليبيا وجه رسالة عبر بريده الإلكتروني الشخصي بتاريخ 31 ديسمبر 2014 إلى وزير الخارجية الإماراتية عبد الله بن زايد، يؤكد فيها أنه لن يدعو الأطراف الليبية للحوار حسب الاتفاق، وأنه يتشاور مع محمود جبريل رئيس الوزراء الليبي السابق المقيم في الإمارات. الإمارات سعت إلى جانب أن تشتري ذمم وسطاء محليين، اشترت ذمة وسطاء دوليين فيما يعرف بفضيحة برناردينو ليون المبعوث الأممي في ليبيا، الذي وصفه نشطاء على صفحات التواصل الاجتماعي بأنه موظف إماراتي، في إشارات صريحة وفي مراسلات ومحادثات صريحة بين برناردينو ليون والإمارات، بين برناردينو ليون وأبو ظبي، يقول فيها أنه يسعى لإسقاط المؤتمر الوطني وتهميش، إلى غير إسقاطه، تهميش دورة في الاتفاق السياسي. برناردينو ليون نكتشف أنه يترأس الأكاديمية الإماراتية الدبلوماسية بمرتب يفوق مرتب رئيس الولايات المتحدة الأمريكية. طبعا هذا إلى جانب إثارة الفوضى المستمرة، ولا ننسى ضخ الأموال للقنوات الإعلامية التي عملت على تضليل الرأي العام في ليبيا، ولا زالت حتى هذه الساعة. طبعا إلى جانب أن الآن الإمارات أصبحت هي المأوى لرموز الثورة المضادة في ليبيا، سواء ممن حسبوا على فبراير أو من رجالات نظام القذافي السابق. الآن غرفة عمليات تعمل بكل علنية، يعني عملت على إعادة رموز من نظام القذافي. الآن هم يسرحون ما يمرحون في شرق ليبيا للأسف.
دور مشبوه تلعبه الإمارات في سوريا. علاقات اقتصادية تربط بها الإمارات مع نظام الأسد يتجاوز 10 مليارات دولار. فضلت حمايتها على وقف نزيف الدم السوري. في عام 2013 زودت أبو ظبي سوريا بتقنيات اتصالات حديثة، كما زودت النظام بأسلحة صاروخية طلبتها خصيصا من مصر، بالإضافة إلى تقديم تسجيلات لرموز المعارضة قامت بالتجسس عليهم لصالح النظام. في موقف لا يتعدى ذر الرماد في العيون، سحبت الإمارات سفيرها من سوريا وأعلنت دعمها لحقوق الشعب السوري، لكن ممارساتها على الأرض كانت على النقيض، حيث ضيقت الخناق على مؤيدي ثورة سوريا واعتقلت بعضهم، وقدمت الحماية الأمنية لعائلة المجرم الراحل آصف شوكات. لم توجد ثورة من ثورات الربيع العربي لم يظهر فيها الدور المشبوه للإمارات، إما صراحة مباشرة كما حدث في مصر وحدث في سوريا وحدث في دول أخرى مثل اليمن. دعم غير محدود يقدمه أبناء زايد اقتصاديا ومعنويا وحتى إعلاميا، وقد دعمت الإمارة قناة أورينيت بحوالي 15 مليون دولار من أجل تشويه معارضي الأسد، كما صنفت 20 فصيلا ثوريا ضمن قائمتها للإرهاب. منذ إعلان الحرب على الحوثيين في اليمن مارس 2015 تمثل الإمارات ضلعا رئيسا في التحالف الذي تقوده السعودية، فصوت الإمارات حاضر في مصير اليمن، لكن بما لا يصب في المصلحة اليمنية على ما يبدو. فما الذي يقف وراء هذا التدخل السلبي من جانب الإمارات؟ من خلال متابعة المواقف يبدو أن هناك رغبة من جانب أبو ظبي لعدم حضور الإسلاميين في الساحة السياسية. منذ أن وطأت أقدام التحالف العربي وبالذات الجيش الإماراتي في عدن بدأت الأهداف تتغير كلية. الأهداف بدأت تتجه إلى تصفية شبه شاملة وضمن قوائم واضحة للتيار الإسلامي. جرى استهداف واضح لرموز المقاومة وبالذات على سبيل المثال قائد مقاومة عدن الذي أصبح فيما بعد محافظ محافظة عدن، ثم استهدف لكونه محافظا لمحافظة عدن، ولم تهدأ الإمارات حتى استطاعت أن تطيح به وتعين محافظا جديدا مواليا لها هو المحافظ الحالي، ومدير أمن أيضا مواليا لها هو مدير الأمن الحالي شلال. لعبة غامضة يخوضها أولاد زايد في الساحة اليمنية، فعلى الرغم من احتفاظهم بعلاقتهم القوية مع الرئيس المخلوع علي عبد الله صالح وابنه أحمد القائد السابق للحرس الجمهورية، تنخرط في الوقت ذاته في التحالف السعودي الذي يشن حربا على الحوثيين حلفاء صالح. فهل لدى أبو ظبي تبرير لهذا التناقض؟ فالحوثيين من الناحية الأيديولوجية ربما يمثلون نقيضا للمملكة العربية السعودية ولدولة الإمارات العربية المتحدة بصورة أقل، لكن في حقيقة الأمر ليسوا في نظر الإمارات العربية المتحدة أخطر مما تسميهم الأخوان المسلمين في اليمن وحركة الإسلام السياسي. خلال البحث برز ميناء عدن، الميناء الذي يطل على باب المندب ويمر عبره 12% من التجارة العالمية، ويعد منافسا قويا لميناء دبي. واحدة من الأسباب التي جعلتها تضع يدها على عدن وتمسك القرار السياسي في عدن هو الهدف الاقتصادي، وهو عدم استعادة ميناء عدن لدورها الأساسي، ولهذا هي تدفع حتى باتجاه دعم مشروع الانفصال، بدليل أنها أوقفت تقدم القوات العربية باتجاه محافظة تعز، أوقفت أي دعم يمكن أن يقدم للمقاومة في تعز أو حتى للمقاومة الجنوبية التي لديها رغبة في التوجه نحو تعز. هذا يثبت ويدلل بشكل قطعي على أن الإمارات لديها مشاريع كثيرة في سبيل الحفاظ على مصالحها الاقتصادية قد تصل إلى مرحلة دعم الانفصال للأسف الشديد. على موقع ويكليكس برقية مسربة للدبلوماسي الأمريكي في تل أبيب مارك سيفارس ترجع للعام 2009، تؤكد متانة العلاقات الإيجابية بين الإمارات وتل أبيب برعاية عبد الله بن زايد. في الملفات مثل الدور الإماراتي في حجم علاقات اقتصادية يقدر بمليار دولار سنويا، زائد رحلة طيران يومية بين الإمارات وإسرائيل.
لكن توقفنا كثيرا أمام ما تكشف لنا أثناء البحث: اتهام للإمارات بالمساهمة في تهويد القدس من خلال شراء منازل فلسطينيين لصالح جهات يهودية. هذه الاتهامات كشفت عنها الحركة الإسلامية زعمت الشيخ رائد صلاح، الشيخ الأسير رائد صلاح، وكشفت عنها أطراف فلسطينية متعددة. لاحقا جريدة الأخبار اللبنانية نشرت تحقيق كامل حول هذا الموضوع، حول تورط الإمارات وشركات موجودة على أراضي الإمارات وتمويل إماراتي في مثل هذه الأعمال، وتحديدا تورط فادي سلامين المقرب من محمد دحلان ربيب الحكومة الإماراتية. حينما تحول الإمارات إلى كيرن كيمت جديد للحركة الصهيونية، فنحن أمام جريمة كبرى. تسريبات تشير إلى لقاء جمع بين وزير الدفاع الإسرائيلي ليبرمان وعبد الله بن زايد قبيل الحرب الأخيرة على غزة. الإمارات تمارس نوع من الشراكة الأمنية مع إسرائيل في هذا الجانب، وقد دافعت عن ضرورة الشراكة الأمنية مع إسرائيل في هذا الجانب. علاقة حكومة الإمارات ومحمد بن زايد على وجه الخصوص مع الكيان الصهيوني علاقة خطيرة وممتدة، وهي يعني عبارة عن عربون الحقيقة لترشح محمد بن زايد لمستقبل رئاسة دولة الإمارات، خصوصا مع الدور المتعاظم التي لعبته إسرائيل في ترتيب أوراق النظم السياسية العربية يعني حولها. وبالتالي محمد بن زايد أدرك هذا الأمر مبكرا وسعى لعلاقات متميزة، بل وبدأ باصطياد الفلسطينيين من تميين للجهاد الفلسطيني ولحماس عام 92، ونقل المعلومات التي كانوا يعطونها تحت التعذيب للموساد الإسرائيلي. هذا الكلام بدأ عام 92، ويعني تعاظم الأمر بعد ذلك يعني بالاتصالات المباشرة السرية بطبيعة يعني الحال، والتي بدأت عليها قرائن. القرائن هذه انعكست على العلاقات الاقتصادية، ووجود طيران سري يعني دائم بين تل أبيب وأبو ظبي. برقية مسربة على ويكليكس تعود لعام 2006 يتحدث فيها محمد بن زايد عن قلقه وتخوفاته بعد فوز حماس في الانتخابات التشريعية. تؤكد البرقية أن الإماراتيين أبلغوا الأمريكيين أن حماس في نظرهم منظمة إرهابية. الإشكالية للسينة حركة حماس تطلق النار على الاحتلال الإسرائيلي، هذه المشكلة الوحيدة معها. لو أرادت حركة حماس إيجاد باب لدى حكام الإمارات في صباح اليوم التالي ستجد هذا الباب، هذا من وجهة نظري وتقديري، إذا ما سلمت بدعم مسار التسوية والاستسلام لإسرائيل في الحالة الفلسطينية. يؤكد اغتيال القيادي بحماس محمود المبحوح الشكوك التي تحوم حول علاقة البلدين. القيادي المبحوح اغتيل على أراضي الإمارات وتحت سمع وبصر الأمن الإماراتي الذكي جدا في ضبط أي $100 قد ترسل إلى غزة عبر حوالي بنكية نظامية، والذكي جدا في ملاحقة مجموعة من العناصر، هؤلاء لحزب الله وهؤلاء لحماس وهؤلاء للجهاد الإسلامي. الأمن الإماراتي واضح أنه يستعرض مهاراته يوميا في هذا الجانب. في حالة المبحوح لم نرى هذه المهارة رغم أن تسجيلات موجودة بالفعل. أعلنت الإمارات عن القبض على أشخاص متورطين في هذه العملية، لا أحد يعلم شيء عن مصيرهم، من الواضح أنهم عادوا لإسرائيل. لم يعد هناك أحد معتقل لدى الإمارات، لم يقدم أحد للمحاكمة في هذا الجانب. لم يتم إطلاع حركة حماس أو أي من القوى الفلسطينية أو حتى السلطة الفلسطينية على نتائج التحقيق في قضية اغتيال المبحوح. في عام 2014 ألقت حماس القبض على مجموعة من الهلال الأحمر الإماراتية يتجسسون عليها، ثم احتواء الفضيحة عبر وساطة الفتحاوي سفيان أبو زايدة. في عام 2015 اعتقلت الإمارات مدرسا فلسطينيا ل9 أيام لإجباره على التجسس على حماس، ثم قامت بترحيله بعد رفض العرض. لا شك أن الإمارات شريكة لإسرائيل بالكامل أو على درجة عالية من الشراكة مع إسرائيل، لنكن دقيقين هنا، في نظرتها للمقاومة الفلسطينية، في برنامجها الأمني ضد المقاومة الفلسطينية، في مساعيها لتطويق وحصار وإنهاء حالة المقاومة الفلسطينية. الموقف الإماراتي مريب، لكن ربما يتضح مع ظهور هذا الوجه باستمرار، وهو ما يفسر كثيرا من الغموض. محمد دحلان. الوظيفة الرسمية لمحمد دحلان القيادي الفتحاوي المفصول والنائب في المجلس التشريعي الفلسطيني والقيادي الأمني الأسبق
هي مستشار لولي عهد الإمارات. الدور الأساسي الذي يقوم به محمد دحلان هو دور إقليمي خاص باستشارات أمنية وبإعادة الصلات الأمنية بين الأطراف المعادية لشعوب المنطقة وبعض البعض. بمعنى محمد دحلان جزء أساسي في هندسة العلاقات بين كل نظم القمع الأمني السابقة ورجال القمع الأمني في العهد السابق للربيع العربي. هو يعيد ربط هذه الشبكات مع بعضها البعض. هو ينظر لمفهوم أمني جديد غني بالخطاب الاستشراقي الاستعماري الذي يلائم الذهنية الغربية، خطاب مكافحة إرهاب قد لا يجرؤ ضابط إسرائيلي على تقديمه بهذه المناسبة. هو يصنف الإسلاميين كعدو أساسي في هذه المنطقة. منذ استقرار دحلان بالإمارات عام 2011 بعد فصله من اللجنة المركزية لحركة فتح وطرده من الضفة على خلفية اتهامه بالفساد والتجسس لصالح إسرائيل، بعد قدومه لدبي أصبح مستشارا أمنيا لمحمد بن زايد، ويعد كلمة السر للعديد من الأدوار التي تلعبها الإمارات في مختلف الملفات. محمد دحلان يستثمر في مجال آخر، في مجال عمليات تفتيت المعارضة في المنطقة العربية، عمليات تحقيق خرق لبعض البيئات، عمليات تحقيق إعادة تسليح وتنظيم بعض أنماط الميليشيا على نمط الكونترا الذي حاول تشكيلها في قطاع غزة قبل هزيمته وطرده من قطاع غزة هو وأعوانه، بقية أعوانه من القطاع. هو يحاول إعادة تشكيل ذات العصابات والميليشيات في نقاط متعددة من المنطقة العربية. لديه تمويل سخي، يجيد ربط صفقات السلاح، يجيد حشد العناصر رخيصة الثمن من المرتزق وغيره أو من المتضررين من حالات الثورات العربية والربيع العربي. دحلان حلقة الوصل بين الإمارات وإسرائيل بفضل علاقاته الوثيقة بمدير وكالة المخابرات المركزية السابق جورج تينيت، وياستون سحاك من الجيش الإسرائيلي، ويعقوب بيري من الموساد، بخلاف صفقات السلاح. كما أنه المسؤول الأول عن رسم هيكلة العمل لجهاز أمن الدولة الإماراتية المتهم بانتهاك حقوق الإنسان. فهو عراب الانقلاب العسكري، وهو عراب ما يحدث من انتهاكات ومن ممارسات ضد حركة المقاومة الفلسطينية حماس، وهو عراب ما حدث من عمليات ومن اختراق للأراضي الليبية، وهو عراب ما يحدث في صربيا، وهو عراب العلاقات الروسية الإماراتية وتقديم الدعم الحقيقي لنظام الأسد، وهو عراب حزب الجربة الذي تأسس في القاهرة وكان حاضرا ومشاركا فيه بدعم وتمويل إماراتي. لم يتوقف أولاد زايد عن الحلم في شراء أي شيء، الأقلام والصحف كل له ثمن. الإشكالية الأساسية في درجة الوقاحة في تأييد الاحتلال الإسرائيلي، الوقاحة في تأييد نظم القمع، الوقاحة في تأييد الهيمنة الغربية وحضورها في المنطقة، الوقاحة في تحقير الشعوب العربية. هذه الوقاحة هي ليست عملية عبثية، ولكن تسمى كي وعي أو ردع لوعي المشاهد العربي أو المتابع العربي أو المتابع من أبناء شعوب المنطقة لهذه القنوات والأقلام الإعلامية. تتنوع الوسائل المستخدمة ما بين شراء شخصيات دبلوماسية أو عقد صفقات مع شركات تخدم أهدافها، لكن دائما ما تتم تحت الطاولة لتكشفها وثائق سرية أو تحقيقات صحفية. نموذج على قدرة الإمارات في شراء الشخصيات الدولية. تنتقد صحيفة The Financial Times في يونيو 2014 علاقة بلير بالإمارات، وتؤكد أنه يعمل خلف الكواليس لصالح الإمارات. ربما هذه عقدة لدى الإماراتيين وليست نظام الحكم فقط. هو يحاول بقدر الإمكان أي شخص يلمع في أي مكان يحاول أن يستقطبه ويستفيد من خبراته. فهذه فكرة الإماراتيين بالأساس. أما فكرة محمد بن زايد فهو الاستقطاب السياسي، أن يعلم أن توني بلير لديه كثير من الملفات وقادر على أنه يستطيع أن يغير ما في شكل الإمارات. الإمارات تلعب دور، تسعى لشركات علاقات عامة الBR كامبانيز أن هي تكون لها تلمع صورة الإمارات في الداخل وتلمعها أيضا في الخارج، وتحاول بقدر الإمكان أن تستقطب كتابا وتشتريهم من خارج حتى الإمارات وفي صحف غربية في الجارديان وفي مواقع إخبارية مهمة أن يكتبوا وأن يمدحوا في الإمارات وأن يحاولوا يروجوا للسياسة الإماراتية. مهندس هذه الفكرة يعني توني بلير ربما جاء لهدف آخر، وهو القضاء أو التضييق على جماعة الإخوان المسلمين في بريطانيا، وكان رئيس الوزراء بريطانيا، وفي نفس الوقت لديه نفوذ وحزبه أيضا من الأحزاب المهمة كان في بريطانيا. فهو بحاول بقدر الإمكان أن يشتري نفوذ
توني بلير بعينه مستشارا. محاولة الابتزاز المادية لم تقتصر على سياسيين، بل يبدو أن الثروة أغرت دولة وليدة الأمس بابتزاز بريطانيا العظمى التي كانت لا تغرب عنها الشمس. عداء محمد بن زايد لجماعة الإخوان المسلمين تحول إلى فوبيا تدفعه للقيام بأي شيء للقضاء عليهم. وصل الأمر للتهديد بوقف عقود تجارية ووقف الاستثمار داخل أراضيها ووقف التعاون الأمني بين البلدين إذا لم تستجب بريطانيا للطلب الإماراتي تجريم جماعة الإخوان المسلمين. العلاقة بين الإمارات وما تقوم به في بريطانيا من محاولة ابتزاز سياسي، من محاولة استصدار قرارات تدين جماعة الإخوان المسلمين بالإرهاب أو تتهموها بالإرهاب أو غير ذلك، كما ذكرت مرتبط بدرجة كبيرة بما تراه الإمارات من تهديد استراتيجي أو من تهديد وجودي للإخوان المسلمين للنظام السياسي في الإمارات. وبالتالي عندما نتحدث عن حملة علاقات عامة ينفق فيها عشرات الملايين من الدولارات تشنها الإمارات داخل المملكة المتحدة لاستصدار مثل هذه القرارات، فإن هذا ليس مستغربا في ظل استشعار هذا الخطر وفي ظل إدراك الإمارات أن بريطانيا من أحد أهم المناطق الاستراتيجية للوجود والتأثير لجماعة الإخوان المسلمين، باعتبار نائب المرشد الدكتور الأستاذ إبراهيم منير يقيم في بريطانيا وعدد كبير من قيادات الجماعة تقيم في بريطانيا، وبالتالي كانت تسعى لأن يتم تهديد هذا الوجود، لأن استصدار مثل هذا القرار يعني تجميد أرصدة، يعني إلغاء مشروعات، إلغاء نشاطات، ترحيل مثل هذه الشخصيات، استهداف مثل هذه الشخصيات، وضعهم على قوائم ترقب وغيرها. وبالتالي يمكن أن يشكل صدور مثل هذا القرار ورقة من أوراق أو ضربة قوية إذا نجحت الإمارات في تحقيقه. وبالتالي الأمر مرتبط بدرجة كبيرة بطبيعة الصراع الذي تراه الإمارات وجوديا بينها وبين جماعة الإخوان المسلمين. لم يحفظ أبناء زايد إرث والدهم وفضله مع أهل العلم، وشكل القرضاوي تحديدا صداعا مستمرا لابن زايد. كان ابن زايد يطلق صبيانه للنيل من الشيخ القرضاوي بالتهديد والوعيد في عداء صريح كان آخرها على لسان أحد أولاد زايد أنفسهم، لكن كان رد القرضاوي شديدا جدا. تكريم حكومة الإمارات لرموز إسلامية وبينهم الشيخ القرضاوي يرجع إلى بقايا السياسة القديمة التي كان يقودها الشيخ زايد، وهي السياسة المحايدة والسياسة التي تلتحف بالأداء الإسلامي، ولكن هذه السياسة تم نقضها، فبقاياها هي التي رأيناها في تكريم الشيخ محمد بن راشد نائب رئيس الدولة وحاكم دبي للشيخ القرضاوي في ظل جائزة القرآن الكريم. كبير هو التناقض بين ما ترسمه الإمارات عن نفسها من صورة متحضرة وبين عالمها السري الذي نتصفح ملفاته في هذا الفيلم. السجون الإماراتية عالم مظلم بعيدا عن أي رقابة تحت إشراف محمد حلان. انتقدت جابريلا كانول مقررة الأمم المتحدة الخاصة لشؤون استقلال القضاء للتعذيب أثناء زيارتها للإمارات. منعتها السلطات من زيارة السجون. انتقدت كذلك منظمة هيومان رايتس ووتش وفريدم هاوس ملف حقوق الإنسان، فألغت السلطات مؤتمرهما الصحفي. تؤكد منظمة العفو الدولية أن الإمارات منذ اندلاع الربيع العربي تعتمد سياسة الإخفاء القسرية، دولة الخوف، حيث يعد مفقودا كل من يغرد خارج السرب ولو على تويتر. 3 شقيقات تعرضن للخطف والإخفاء القسري 100 يوم بسبب تغريدات عبرنا فيها عن معاناة زيارة الأخ المعتقل. التطبيق الأمني الإماراتي الحقيقة بلغ مستوى يمكن أن يوصف بالسادية، وهو التلذذ بالتعذيب، وهذا التلذذ بالتعذيب لم يقف عند الرجال بل انتقل إلى النساء في كسر أخطر محرم من محرمات الشعب الإماراتي. عندما اعتقلت إحدى الأخوات عام 2014 ثم ثني ب3 أخوات وهم شقيقات الدكتور عيسى السويدي المعتقل ضمن دعاة الإصلاح، ثم بعد ذلك اعتقال أختين وهم بنات الشهيد محمد العبدولي الذي استشهد في سوريا،
ولا تزال إحداهن معتقلة إلى الآن. هذا التجاوز الحقيقة على يعني الحرمات وعلى النساء، وبلغ خطورة الأمر أن إحدى المعتقلات يعني كان وقت اعتقالها عمرها 18 سنة، بلا شك مثل يعني رأس الهرم في موضوع السادية والتلذذ بالتعذيب الذي يمارسه محمد بن زايد. لا يكتفي أولاد زايد بقمع داخل حدود إماراتهم، بل امتدت الأيدي السوداء لقمع مخالفيهم ولو في دول أخرى. عبد الرحمن خليفة سويدي محسوب على جمعية الإصلاح ومحكوم عليه ب15 عاما. تم اختطافه من إندونيسيا وترحيله على طائرة خاصة إلى أبو ظبي. أبرز انتهاكات حقوق الإنسان في السجون الإماراتية، وهذه السجون حصرا هو سجن الرزين الذي يعني يمثل النموذج الأوضح، وبعد ذلك السجون الأخرى، وهناك السجن السري الذي يسبق سجن الرزين وهو سجن جهاز أمن الدولة المركزي في أبو ظبي الذي يقع على شارع الخليج العربي. هنا في هذين السجنين على وجه الخصوص يعني تمارس كل أنواع التعذيب. أما في سجن أبو ظبي في جهاز أبو ظبي يعني أمن أبو ظبي المركزي، فإن أشكال التعذيب تتمثل في التعذيب النفسي وهو العزل الانفرادي، حيث يمكث المعتقل سنة كاملة دون أن يرى أحد. وأيضا نظام السجن مهيأ بنظام تبريد وتسخين مركزي، فيقبع السجين بين الحرارة الشديدة جدا التي يضطر المعتقل فيها أن يضع ما يجد من أي يعني ملابس بسيطة يضعها تحت قدمه حتى يقف عليها، لأن الحرارة تأتي من الأرضية الساخنة يعني جدا. وهذا أكثر من معتقل خرج من السجن أخبرني شخصيا بمثل هذا. والانتقال بعد ذلك إلى البرودة الشديدة التي يظل الإنسان يرتجف فيها فلا ينام. لا تنتهي قوائم الأسماء، لكن آخرها هو مصعب أحمد عبد العزيز، نجل المستشار أحمد عبد العزيز مستشار الرئيس مرسي، والذي اعتقل فقط انتقاما من والده. حقوق الإنسان ليست منتهكة داخل أقبية سجون الإمارات فقط، بل في ظل أبراجها الشاهقة تخفي الإمارات ما نكشف عنه في هذا الفيلم. آلاف من العمال يخضعون للسخرة والاستعباد، حيث وصفت صحيفة الأوبزرفر حال العمال في الإمارات بحال العبيد. العمال الأجانب في الإمارات بلا شك يخضعون للنظام الرأسمالي يعني الاحتكاري الذي يزيده يعني بأسا هو عدم وجود أي نوع من مستوى الرقابة السياسية يعني للنظام السياسي في الإمارات. وعليه فإن حقوق هؤلاء يعني العمال هي في الحقيقة بين المواثيق التي تقررها الإمارات والقوانين التي تضعها الإمارات. لا تتمتع هذه القوانين بأي نوع من أنواع الرقابة الشعبية والبرلمانية، وبين التطبيق الذي يعني التعسفي الذي يمكن أن ينهي وظائف آلاف العمال وتسفيرهم واحتجازهم. خلال عملنا في الفيلم ومحاولتنا رسم صورة الواضحة عن السياسة الخارجية والأيدي السوداء العابثة لأبناء زايد، فتح ملف جديد أشد خطورة وتطورا. الجيش قاموا بمحاولة انقلاب، ولكن للأسف شكرا لله بأنه تم إحباط. من خلال نشرات الإعلام الذي يتبع للإمارات للأسف فوجئنا بأن هذه المؤسسات الإعلامية التابعة للإمارات كانوا يحبون أن نبشر لهم بأن الانقلاب قد نجح. أنا شخصيا اتصل بعدة فضائيات فأنا أقول لهم قد فشل الانقلاب، لكنهم يصرون على أن أقول لهم أن الانقلاب قد نجح. تشير أصابع الاتهام إلى ضلوع الإمارات
بشكل أساسي في التدبير لمحاولة الانقلاب الفاشلة، لكن يبدو أن الأيام القادمة تحمل الكثير مما لم يكشف بعد. فهل ستستمر الأيادي السوداء في عبثها؟ يعني معروف عن الشيخ زايد كانوا يسمونه زايد الخير، وفي تلك الفترة كانوا يعتبرون أن زايد صاحب اليد البيضاء في كل منطقة. هذا بالفعل كان متواجد قبل الربيع العربي. الآن أصبحت سياسة الإمارات هي سياسة اليد السوداء. الدور الإماراتي هو أحد الأيادي السوداء التي تعبت، ولكنها ليست اليد الوحيدة التي تعبت. للإمارات أياد سوداء في الأزمة اليمنية، وهي ليست سوداء فقط بل حمراء، لأنها تلطخت بالدماء ولأنها على الأقل تغذي استمرار العنف والفوضى في اليمن. الإمارات العربية المتحدة تحرك أيادي سوداء حقيقية لأنها تتعارض مع المصالح الحقيقية للشعب الإماراتي، تحرك أيادي سوداء حقيقية لأنها تتعارض مع الرؤية المستقبلية للإمارات كدولة وكشعب، وبالتالي الرهان على مثل هذه الأيادي السوداء لحفظ وبقاء النظام السياسي الإماراتي في هذه المرحلة لن يكون كفيلا بأن يحافظ على بقاء الدولة وحمايتها في المستقبل القريب.